السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. مبروك العيد عليكم، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والعافيه، وانتم كل عام وانتم بخير. بعد ما صوبنا الفطور ديالنا، صوبت فيه واحد جوج كيكات، صوبت فيه شوية د المسمن، شوية د الحلوه. المهم انسان يقضي اللي عنده. هنا خديت واحد تقريبا واحد 2 كيلو ديال الكفتة، غادي ندير معاهم واحد شوية ديال البصله، واحد جوج بصله كبيره، شلطتها مزيان طريفات رقاق، ودرت مع واحد جوج معالق ديال القزبور ومعدنوس، وغادي ندير معاها واحد جهد معلقه ديال الثومه، واحد تقريبا واحد 4 الريوس ديال الثومه حكيتهم، ودرت معلقه ديال الابزار، وغادي ندير معلقه ديال الخرقوم البلدي، وغادي ندير معلقه ديال التحميره. وهنا غادي ندير شوية الكمون، ما نكثرش، اللي بغى القرفه كيديرها، انا ما درتهاش. هنا غادي ندير شوية الزيت المائدة وشوية د الملحة من طبيعة الحال، وغادي نخلط كلشي مزيان. صافي، غادي نخلط الكفتة ديالي باش تدخل هاد العطريه اللي درت. الحمد لله درنا البوروك، شرينا الكفتة. المهم الانسان يدير شوية ديال شعل الفاخر وصافي، درنا العادة وصافي. الحمد لله العام داز هكذا، الحمد لله عليه. هنا غادي نصوب الكفيته ديالي، كاين اللي كيبغي يديرها brochettes يديرها، انا المهم انا درتها غير هكا، الدواور صغار، وغندير نحطها في الشوايه ديالي. حتى الا بغيتي brochette ممكن ديريه. المهم انا درت ليها هكذا، جاتني عجبتني هكا، درت ليها هكا جاتني زوينة. غير الكفتة ملي تاخديها هكا عند الجزار، المهم خذي اللحم ويطحنها لك قدامك، لان كيكثروا فيها الشحمه. انا الصراحة ما دار لي شوية الشحمه بزاف، درت غير شوية. صافي، شعلت الفاخر ديالي، دابا خرجتها للبالكو، غادي نشويها غير في البالكو. صافي هكا غادي نديرها على الفاخر ديالي. شوف الفرينة عييت ما نقلب ما لقيتش، خديت غير ديال الطين لان ما كاينينش في السوق. صافي، بعد ما وجدت لي الكفتة ديالي، حطيت مع البريريت ديالها، حطيت مع واحد التفصيل ديال الخيار والبصله مشلضه ومطيشه والزيتون، هادشي اللي حطيت معاها. بركة الصراحة جات زوينة، جات لذيذة ما شاء الله. ريحه الفاخر معروفة، ريحه الشواد الفاخر الصراحة جات زوينة. وحطيت معها شوية ديال الهريسه، اللي بغى يدير الحر يديرو. بالصحة والراحه، ونتمنى كل واحد يدوز عليه هذا النهار بخير وعلى خير. اللي عجبو هذا الفيديو ما ينسانيش في ال like واشتراك في القناة وفعل الجرس كل جديد ديالي، وشكرا. الى فيديو اخر ان شاء الله.